Gâteau glacé نفس ال qualité ديال les pâtisseries الكبار، ساهل، اقتصادي، كيجي crémeux وبنين بزاف، ما تشبعوش منه. سيفي الطريقة باش تحضريها في المناسبات ديالك. اول حاجة كناخذ كيكة عادية كنقسمها على جوج باش تجيني على شكل جينواز، كنحطها في ال moule ديالنا. من بعد كنسقيها واحد شوية القهوة، كناخذ 50 غرام ديال ال chocolat noir كندوبها في bain-marie، واحد 80 غرام ديال ال feuilletine، واحد جوج معالق ديال peanut butter. تقدروا تستعملوا حتى ال praliné كيجي زوين. كنخلط الخليط ديالنا كنحطو فوق الكيك ديالنا كنسرحو مزيان. من بعد كنخليه على جنب. كناخذ واحد نص كاس ديال الحليب كنزيد عليه واحد 200 غرام ديال ال chocolat noir، ضروري تكون 50% الفوق ديال الكاكاو. كناخذ نص لتر ديال crème fraîche كنطلعها كيف ما كتشوفوا في الفيديو، كنزيد عليها واحد الحك ديال الحليب المحلى المركز، وكنزيد عليها داك الشوكولاط اللي déjà ذوبنا قبل. كنخلطوا la crème ديالنا مزيان وكنزيد عليها الجيلاتين، واحد 4 الوراق يكونوا déjà مذوبين في الماء بارد. كنكبهم وكنخلطهم مع la crème ديالنا، ضروري باش تماسك عندنا الكريمة. وهي اسهل موس تقدروا تصوبوها غير في 10 دقائق. كنحطها في ال moule وكنخشيها في الثلاجة لمدة ليلة كاملة. كنديموليو ال glace ديالنا وكنغلاسيوه بواحد ال glaçage miroir كنت déjà انا صوبته. كنزوقو بواحد شوية ال feuilletine اللي déjà بقى عندي من الجناب، ودرت هاد الزواق بسيط. تقدروا ديروا الزواق اللي بغيتو نتوما، انا اكتفيت بهذا القدر. جربوها راه ما تندموش عليها، ديال تحميره الوجه في اي مناسبة كتجي بنينه.